الناس احيانا بتشيلك من خانة الطيب تحطك في خانة الشرير لمجرد انك قررت تاخد حقك او تحافظ على حدودك او تقول لا وقت ما يكون الرفض هو الصح. خلي بالك، المشكلة مش فيك، المشكلة انهم اتعودوا على نسخة منك كانت بتتنازل، ولما بطلت التنازل ده بقى بالنسبة لهم تغيير صعب يتقبله، فابعد واعتزل ما يؤذيك. يحصل زلزال وما تحسش بيه ولا يصحيك من النوم ولا تخاف ولا تترعب، يبقى تعرف ان الله عز وجل اختصك بنعمة. تفهم ان ربك آمن خوفك، صرف عنك السوء والرهبة والرعب والترقب. ساعتها تحمد ربنا مش تزعل وتتريق انك ازاي ما حسيتش بيه. ازيكم يا حبايب قلبي، عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. وحشتوني يا بنات، عاملين ايه؟ والله وحشتوني جدا. انا عارفه ان انا طولت عليكم ان انا منزلتش فيديوهات، بس ان شاء الله وباذن الله خلاص الدروس بقى انا نظمت المواعيد وعرفنا الاماكن الجديده وخلصنا، وايه ندخل بقى في الجد ونشتغل في الفيديوهات ما نوقفش. صباح الخير عليكم، يا رب يكون يوم خير ورضا وسعاده، اللهم امين يا رب. صحينا بقى من النوم، بس قبل ما نبدأ الفيديو بتاعنا احنا عارفين هنقول ايه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وكمان اثبتوا لي حضوركم يا بنات بالصلاة على الرسول في الكومنتات. لو انت عندي يا ست البنات عارفة هتعملي ايه، لايكات علشان الفيديو تترفع، لان الفيديوهات كلها نزلت الفترة اللي فاتت، فعايزين بقى نتنشط كده يا بنات، وعايزين نوصل كمان ل10,000 مشترك كده. احنا واقفين اختكم يعني ايه، اقفوا جنبها وكبروا لها القناة كده، فربنا يخليكم ليا يا رب ويبارك فيكم. ولو انت مشتركة جديدة يا ست البنات اهلا بيكي في بيت امونة، اضغطي بقى على اشتراك وفعلي الجرس على الكل، وادخلي بقى خدي لك لفة في القناة كده، هتلاقي فيديوهات كتير ان شاء الله تعجبك. يا رب الفيديو يعجبكم. نقول بسم الله. واول حاجة عملتها بقى اني انا كنت فطرت، كنت جايبة سندوتشات من بره، وكمان عملت كوباية الشاي وايه جبنا ايه تين شوكي. دخلنا بقى على الغسيل، والفترة الجاية يا بنات هتلاقوا عندي غسيل كتير قوي. انا متكوم عندي غسيل من ساعة ما الموتور كان بايظ، فهتلاقوني بغسل على طول، هتلاقوني بغسل كل يوم، ما تعرفوش فيه ايه. تحسوا كده كان فيه انفجار في الدولاب، انفجر مرة واحدة للحمام، في كل حتة فيه هدوم. مش عارفة، علشان طبعا ما بحطش دلوقتي غسيل كتير في الغسالة، فهو ايه بغسل بقى على فترات، يعني ايه كل يوم مثلا بريح مرتين في اليوم، وبريح الغسالة بين الدورة والدورة، ما بغسلهمش الاتنين ورا بعض، علشان برضو الغسالة تستريح والموتور بتاعها ما يسخنش معايا كده او يجراله اي حاجة. وانتوا عارفين بقى يا بنات الحاجة اللي بتبوظ اليومين دول والله الواحد ما بيعرف يعوضها تاني، وسط الاسعار والغلا والحاجات اللي بيسمعها ارقام. يعني تروحي تسألي على حاجات بسيطة الواحد ما كانش بيشتريها الاول بفلوس قد كده، دلوقتي بقت بفلوس كتير. دخلت بقى لقيت الشمس حلوة كده، لسه الدنيا ما شمستش، قلت بقى انشر الغسيل بتاعي مرة واحدة علشان لو نزلت عندنا دروس فخلاص يبقى ايه الدنيا عندي رايقة، وكمان اجي ارجع الاقي الغسيل نشف المه بقى، وعلشان كمان اغسل غيره زي ما قلت لكم متكوم عندي غسيل كتير. ومش عارفة كانت في نسمة هوا كده، والله انا كنت بنشر مش عايزة ادخل من البلكونة، الدنيا حر الفترة دي، ربنا والله العظيم يرحمنا برحمته من الحر ده. وحاجة المدارس ما اقولكمش عاملة ازاي، بقت غالية، الواحد كل ما هو ماشي يلاقي اسعار. ايه الشنط الغالية دي؟ الشنط كلها بقت غالية. انا بسأل على شنطة لساجة بنتي لسه رايحة اولى ابتدائي، بيقولي ب1250 جنيه، إيه علشان فيها لانش باج وفيها مقلمة، وفي ب750. في حاجات تانية طبعا ارخص، بس الخامة طبعا مش احسن حاجة، هي تقريبا الخامة الكويسة اللي هي موملي. فالواحد لسه هيبص بص، انا مش هجيب دلوقتي اي حاجة ان شاء الله على اول 9، انا بس كده بلفلي لفة كده اشوف الدنيا فيها ايه والاسعار عاملة ازاي، علشان اعمل حسابي في الاسعار اللي جاية دي. خلصنا بقى الغسيل، وكمان دخلت بقى على المطبخ، قلت اشوف اللي ورايا، مش عايزة انزل يبقى ورايا اي حاجة، كمان لسه هروح اجيب التموين. كنت لقيت السكر عندي خلص، انا عندي زيت بس لقيت السكر خلص. وبعدين ايه رحت رايحة بقى لست الحبايب كده، رمينا جت عليها يا بنات، وقلنا لها حسنة قليلة تمنع بلاوي كتيرة. والله وهنيالك يا فاعل الخير. دخلنا بقى ايه دور الشحاتة ده، وايه لغاية ما اخدنا منها كيسين سكر كده نمشوا حالنا بيه. كان السكر عندي معرفش جراله ايه، كان عندي والله كمية كويسة، انا بجيب يعني بالباكيتة مرة واحدة علشان منزلش كل شوية اجيب كيس وكيس. لقيتها مرة واحدة اتسحبت كده من غير ما احس، والله العظيم اتسحبت كده من غير ما احس.
فروحنا بقى الست الحبايب كده الاول قبل ما نروح نجيب التموين، كنا بنشوفها ونقعد معاها شويه. فقلنا لها بقى ايه، رمينا جت عليها واخدنا ايه، المهم ان احنا طلعنا يا ولاد بكيسين السكر، ما مشيناش غير لما طلعنا بكيسين السكر نمشوا بيه حالنا، هو ده المهم. واطمنا عليها طبعا، وربنا يخلي لنا امهاتنا جميعا يا رب، ويرحم برضو اهالينا وامواتنا، اللهم يرحمهم يا رب، ويجعل قبرهم روضة من الجنة. فربنا يبارك لكم في اهاليكم، واعملوا زي لما تلاقوا الدنيا ضاقت بيكم كده، روحوا ارموا جت على اي حد، يطلعوا لكم بكيسين سكر. هي الدنيا هتمشي كده بقى من هنا ورايح، وسط الاسعار الجامده دي هي الدنيا هتمشي كده ايه من هنا ورايح بقى، مش هنقعد نفكر ونقعد ايه نغلب ونقعد بقى نمسك الهم لنفسنا ومش عارفه ايه، وسيبيها على الله. والله العظيم ما في احن من ربنا، هو بيفرجها وكمان بيحللك كل مشاكلك. انا الفتره اللي فاتت دي كان عندي مشاكل كتير، قلت يا بنت تعيشي وسيبيها على ربنا، ويعني انت هتعملي ايه في ايدك ايه، سيبيها بقى على ربنا، وربنا هو اللي هيحل لنا ان شاء الله باذن الله كل مشاكلنا. اهم شيء مش انت كويسه، ولادك كويسين، بيتك كويس، خلاص سيبي بقى كل حاجه على ربنا، وهي باذن الله هتنحل من عنده. فدايما ارمي توكالك على الله، وارمي كده جتتك كده في الصلاة وتركعي وتقولي يا رب، يا رب فكلي كل مشاكلي وحللي كل مشاكلي. ان شاء الله باذن الله ربنا يحل لنا كل مشاكلنا، وربنا ما يجعلنا في ضيقه يا رب، ويفك كربنا وفي ضيقتنا يا رب. اكتر حاجه اتعلمتها الفتره اللي فاتت، لان انا الحمد لله، انا مش هقول لكم ان انا ست كبيره، لا ده انا مش كبيره، بس مريت بحاجات كتير قوي، علمتني حاجات كتيره قوي. علمتني اكتر حاجه لما اتظلم، دي اكتر حاجة اتعلمتها، اني لما اتظلم وحد يجي عليا ما اقعدش اسيب حياتي واقعد ادعي عليه وانسى نفسي. طب انت برضو شاغل حيز كبير قوي من تفكيري وعمالة بدعي عليه، لا ده ربنا شايف ومطلع، وهو هياخد لي حقي. هقول حسبي الله ونعم الوكيل في كل اللي ظلمني، وهدعي لنفسي. ما تدعيش على حد، ما تدعيش على حد ظلمك، حاولي ان انت تمسكي نفسك وادعي لنفسك. ربنا لما انت بتبقي مظلومه بتحسي ان ابواب السماء كلها مفتوحه لك علشان تقبل الدعوه منك، فبدل ما تدعي على غيرك، لا ادعي لنفسك، انت سيبيهم لربنا، ربنا شايف ومطلع كل حاجه، وهو هيخلص لك فيهم لما يلاقيكي مظلومه. مش هيسيب حقك كده، لا هياخد حقك. لكن انت ادعي لنفسك دايما بالخير، قولي يا رب انا اتظلمت، يسر لي اموري، يا رب بارك لي في بيتي، يا رب افرجها عليا، يا رب الدنيا مزنقه معايا افرجها عليا من المال، وفك ضيقتي وفك ديني. وقولي دايما كده، ادعي لنفسك يا رب خليني بصحه كويسه. ادعي كتير، ادعي كتير، ربنا بيحب العبد اللحوح في دعاء. ما تتعظميش كده، لا اسجدي وعيطي وابكي وادعي لربنا كده، ولحي في دعائك علشان ربنا يستجيب لك ويستجيب لنا، اللهم امين يا رب العالمين. فربنا ييسر لكم الامور يا رب، وما تشيلوش من اي حد، زي ما قلت لكم افتكروا نفسكم، ما تفتكروش اللي ظلمكم، سيبوا اللي ظلمكم على راح ربنا صاحب الحق، ربنا يجيب حقكم باذن الله وان شاء الله. لاني انا بشوف ناس، وانا كنت من الناس دي اللي بهلك، حد ظلمني افضل اعيط طول النهار، وليه يا ربي وانا عملت ايه واحمل على نفسي، يمكن انا السبب، يمكن مش عارفه ايه. لا ما تحمليش على نفسك اي حاجه يا حبيبه قلبي، وربنا هياخد لك حقك، مش لازم تشوفيه في الدنيا، ربنا ممكن ياخد لك حقك في الاخره. في الدنيا على حيا عينك، زي ما ربنا يريد هو اللي هيريد. اهم شيء تتبهي لنفسك وتتبهي لصحتك وتتبهي لبيتك واولادك، ما تخليش اي حد يظلمك، يدمر نفسيتك ويدمر بيتك، الا ان هو يجي ناحية بيتك. لان البيوت اللي الناس بتبقى بصلها والناس متبهلها وكده، والله العظيم البيوت ده بيقل فيها الرزق، بتخرب، ربنا ما يجيب خراب يا رب. فانت دايما لما حد يظلمك توكلي على الله واتبهي لبيتك، شغلي قرآن، خدي بالك من نفسك من عيالك، هو ده اكبر انتقام للي قدامك لما يلاقيكي دايما بخير. ان يلاقيكي دايما بخير ده اكبر انتقام، لان اللي بيظلمك اللي ما بيحبكيش مش عايز يشوفك دايما كويسه، عايزك يشوفك دايما منهاره، عايزك يحطك دايما كده في حاله نفسيه منهاره كده. فدايما قولي يا رب،
قولي يا رب واتبهي لنفسك ولصحتك، وما تخليش حد يشمت فيكي، ربنا ما يشمت فينا اي حد. ده اللي احب اقوله لك يا حبيبه قلبي، انت وهي، ونصيحه من اختكم الكبيره او من بنتكم او من اختكم الصغيره، زي ما اكون بقى اللي بيتفرج عليا سنه كبير او صغير، فخديها نصيحه مني. فربنا يسهل لكم الحال ويبارك لكم في بيوتكم يا رب. غسلنا بقى المواعين بتاعتنا ورغينا في فقرة المواعين، الفقرة اللي بص بنرغي فيها كده ونقول كل اللي جوانا، ونيجي بقى ايه نشوف المهم. بقالي فترة ما بصورش ومش عارفة ليه، والله العظيم مش عارفة ليه، حاسة كده بكسلان، وحاسة بوخم فظيع وحالة نفسية الواحد يعني على اخره. فقلت يا بنتي لأ، قومي كده وصحصحي وتنشطي واستعيذي بالله، وقومي صوري فيديو، وقومي اتبهي لنفسك واتبهي لشغلك، واتبهي للقناة بتاعتك عشان ما تقعش اكبر من كده، لان هي لقيتها الفترة اللي فاتت دي مفيش اي مشاهدات، الفيديو حتى بينزل يعني طلعتوني قوي يا بنات وطلعنا لفوق وما صدقنا ان الدنيا اتعدلت عندنا مرة واحدة كده، ايه نزلت مرة واحدة بس. ان شاء الله بإذن الله ربنا ما بيضيعش اجر من احسن عملا، والواحد اهو بيعمل اللي عليه وسايبها على ربنا. فربنا يبارك فيكم، وكفاية ان انا والله كسبت اخوات، والله مش كلام بس، كفاية ان الواحد كسب اخوات اتعرف عليها، ناس بتحبه، ناس بتسأل عليه، ناس كل مثلا ما يتأخر في فيديو انت فين وحشتينا ما تبعديش عننا، الكلام الحلو اللي بسمعه منكم. طب انتوا عايزين ايه بقى؟ والله العظيم عايزين ايه؟ ده احلى حاجة في الدنيا. انا بسمع الكلام ده وبقوم كده حابة الحياة، بمشي في الشارع مبسوطة كده ان في ناس ما بتعرفنيش وبتحبني. نيجي بقى لغسيل المواعين، علشان في ناس بتقولي انت بتهربي كده من الروتين وبتقعدي ترغي، انت ست رغاية. اه والله العظيم الكل بيقول عليا كده، حتى جوزي الراجل المفروض اللي يدافع عني بيقول لي نفس النظام، بيقول لي انت لما تمسكي الكلام ما بتبطليش. فانتوا حبايبي بقى ومش هتملوا مني، وحبايب قلب امونه ما يملوش منها ابدا، ترغي ما ترغيش، ادينا قاعدين بنفضفض شويه ونقول اللي في نفسنا كله. ويا بنات انا بفرح قوي لما انتوا بتقولوا لي اي كومنتات فيها مشاكل، بفرح قوي لما احاول ان انا ارضي اي حد، وان انا احل له اي مشكلته او حتى اديله فكره او جزء من المشكله بتاعته. ببقى مبسوطه قوي ان انتوا استأمنتوني، ان انتوا تحكوا لي وتفضفضوا لي اللي في قلبكم. ربنا يبارك لي فيكم يا رب، ويبعد عنكم اي حاجه وحشه، ويصلح لكم الحال ويصلحوا لي، اللهم امين يا رب. خلينا البوتاجاز ايه فل، والفرشه الصغيره دي اللي هي الرفيعه دي بتخلي الحاجات الصغيره بقى ايه اللي مزنوقه دي بتخليها لي زي الفل. انا بجايبها جايبه واحده للحمام بعمل فيها الحاجات اللي انا ما بطولهاش في القعده دي، فبغسلها برضو واطلع كل اللي فيها. وهنا برضو دي للبوتاجاز، حاملاها بقى للبوتاجاز والحاجات اللي ايه اللي ما بقدرش اجيبها في الفونيا كده والحاجات الصغيره دي. جيت بقى هنا لقيت وش البوتاجاز ملطش كده يا بنات، هو البوتاجاز نظيف بس لقيت الجوانب بقى والوش ملطش كده، قلت يا بنتي يلا وانتي بتاخدي البوتاجاز كده وبتغسليه خدي كمان وش البوتاجاز معاكي علشان يبقى بيلمع كده وتدخلي تلاقيه يفتح النفس. بالمناسبة يا بنات انا بعتذر لو في اي صوت دوشة جنبي، في مباني جنبي وانتوا عارفين بقى خلاطات المباني والدوشة والسقالة، يعني كل ده بيعمل لي دوشة كده، فهو لو باين قوي في الفيديو انا بعتذر عليه، وهحاول بعد كده يعني ايه اسجل لكم في وقت ما يكونش فيه دوشة كبيرة قوي او دوشة فيه اقل. وخلصت كده البوتاجاز وخليته بيلمع، خليته فل، يعني مسكت الجوانب بقى خليتها زي الفل والوش بتاعها وكمان المفاتيح. ان شاء الله وباذن الله نعمل فيديو بقى نمسك المطبخ نفوره، لان انا والله ما انا راضيه عليه برضو، نفسي اخد كده اطلع كل اللي في المطبخ قلبه بره كده وانضف كله واغسله، اديله تنظيفه عميقه كده قبل الدراسه باذن الله، علشان ايه في الدراسه لان هننشغل كلنا، فنعمل له ده يعني ايه تنظيفه بقى عميقه، إيه نخليه زي الفل من بره ومن جوه. هو عامه هو نضيف برضو زي الفل، بس انا عايزه إيه الاستعجال بقى، وبقينا في دروس باخد الحاجه وارميها في الادراج كده، ما بقتش زي الاول فاضيه بقى للترتيب واحط الحاجه مكانها وكده، فالواحد مش مستريح لان هو طبع. فانت طول ما انت بتعملي حاجتك بايديكي وان انت بتراعي مثلا ان انت ترتبي حاجتك اول باول، لما بتلاقي فوضى كده ما بتبقيش مرتاحه، حتى لو بتستحمليها شويه برضو بتستحمليها غصب عنك ما بتبقيش مرتاحه.
اما بقى اللي بتحب الفوضى دي والدنيا تبقى مكركبه وده كله، لا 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 لا، ما احبش كده. مثلا اي متابعه من اللي بتتابعني تبقى كسوله كده وتبقى سايبه بيتها وسايبه حياتها كده كلها فوضى، انت كده بتجيبي قله الرزق وقله البركه في بيتك يا حبيبه قلبي. قومي كده وانفضي الكسل عنك، نضفي بيتك اول باول اللي تقدري عليه، جزائي اليوم كده، اصحي بدري شويه وجزائي اليوم. يعني قولي ايه اكتر حاجه مثلا بتعمل لي دوشه، هي المطبخ الاول اللي شغله مثلا كبير، ابدأي بيه الاول وخلصيه، هتلاقي الدنيا بقى راقد. قسمي بعد كده يومك بعد الفطار، تروحي مثلا كان مثلا ماسكه الاوض تخلصيها، خلصتي الاوض ادخلي بقى بره في الصاله نظفيها. وبيتك زي ما يكون هو بيتك، دي جنتك. بيتك صغير، بيتك مش متوضب، بيتك اي حاجه بالنظافه هيبقى زي الفل واحسن من اي بيت. والله العظيم لو عندك اوضه مقفوله عليكي باربع حيطان بتاعتك انتي او ملكك، احسن 100 مره من شقه كبيره تمليك. انتوا ما تعرفوش، انا اول ما بخلص الشهر بيجيلي الشهر اللي بعديه ادفع، يعني حاسه ان حياتي كلها بدفع في السكن. فانتي اوعي يعني تكرهي تقولي بيتي صغير وانا كرهاه وبشوف دي شقتها كبيره وشقتها دي مش عارفه ايه. محدش عارف ظروف حد، يمكن انا بقول انا ساكنه، غيري بيقول مثلا ما بيقولش ان هو ساكن. فانتي ما تبصيش لغيرك، انتي بصي لبيتك ومملكتك وخليها زي الفل بإرادتك بنظافتك بشطارتك. والله العظيم بحبك ليه الدنيا هتبقى زي الفل وامورك كلها هتبقى زي الفل. خلاص كده بقى حطينا البخور، الدنيا راقت ونضفت ومسحت طبعا. ما حبيتش اصور معاكم بقى علشان الفيديو ما يطولش اكتر من كده. فرشت على طول اول ما الدنيا نشفت وحطيت البخور بقى، خليت الدنيا زي الفل. المطبخ بقى ريحته تجنن ونضيف. بعد كده علشان اكمل يومي بقى هلاقي الدنيا عندي نظيفة وتفتح النفس. ده اللي بنقوله وده اللي دايما الواحد بيسعى ان هو يعرفه لكم او يشجعكم عليه. وخلص الفيديو بتاعي، واشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. استنوني على طول وتابعوني باذن الله، وان شاء الله هننزل فيديوهات كتير. بحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.